بسم الله راح نديرو التريده تاعنا. نقول لكم ديما نستعملوا زيت الغارف تاع زيت باش نحلوها مليح. نقول لكم كي نكونوا فوروا فيها بسم الله باش يعني التريده تاعنا ما تتعجنلناش. هي راني نفور فيها كما راكم تشوفوا وانا نحركو، انا نقعد ندير هكذا واحد 3 مرات ولا 4. بسم الله حنا رايحين نرشوا عليها. نقول لكم درت بالكاس يعني باش نوريكم كيفاش يعني نستعمل الماء ونحو هذاك الماء ما نديروش. شوفوا حنا التريده راح نفوروها 3 مرات، حنا هنا نخلوها ترتاح ونزيد لها المرة الثانية والثالثة تكون واجدة. بسم الله كيما راكم تشوفوا التريده تاعنا راني حنعاودها المرة الثالثة وتكون حاضره. وانا هنا راني حندلكها بالزبده، تقدروا تدلكوها même بلا مارغرين، ونوريكم هاد التريده حاضره في صحن التقديم.